شيلي ريان اللي بتاع العلافات والحاجات دي، خرجها بره. يلا. انا صحيت من النوم على السطح على طول. الجو من امبارح والدنيا تلج، والعشه اصلا طارت، العشه طارت، انا معرفش فين بقيت العش. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. زي ما انتم شايفين كده يا جماعه الدنيا عماله تشتي عندنا، تلج تلج. جانا وريانا اهو، بصوا والله العظيم الدنيا بتشتي تلج. انتوا شايفين التلج؟ لا اله الا الله، اللهم صب علينا الخير صبا صبا. بصوا يا جماعه، شايفين الدنيا يا جماعه عامله ازاي؟ شايفين التلج؟ شايفين؟ واي ريانا هتتغرق. شايفين؟ يا رب يا رب اشفي كل مريض يا رب، يا رب ارحم اخويا يا رب، وارحم اموات المسلمين جميعا يا رب، يا رب اشفي كل مريض يا رب، يا رب اشفي كل مريض يا رب، يا رب اشفي كل مريض يا رب، وارحم الموتى كلهم برحمتك يا رب. على فكره انا لسه صاحيه من النوم والله يا جماعه، لسه صاحيه من النوم. كنت ناشره، يا نهار ابيض، كنت ناشره هدوم، قمت بسرعه بسرعه شلت الهدوم. يعني انا قمت من تحت البطانيه، انا حاسه ان انا هبرد اصلا. بس الحمد لله الحمد لله لحقت ان انا اشيل الهدوم. زي ما انتم شايفين كده، شايفين تلج تلج. بصوا تلج، اول مره اشوف التلج. ياه، شايفين التلج؟ شايفين التلج؟ يا رب يا رب ارحم موتانا يا رب، يا رب اشفي كل مريض، وحسبي الله ونعم الوكيل يا رب. حسبي الله ونعم الوكيل في اللي يظلمني ويجي عليا يا رب. حسبي الله ونعم الوكيل في اللي يظلمني ويجي عليا يا رب. حسبي الله ونعم الوكيل في اللي يظلمني ويجي عليا ويتكلم عليا، يجيب سيرتي في اي حاجه. مش هقول غير حسبي الله ونعم الوكيل. حسبي الله ونعم الوكيل في كل من بكاني وحزني. حسبي الله ونعم الوكيل. حسبي الله ونعم الوكيل. بس مش هقول اكتر من كده، هو ربنا حسبي ووكيلي. شايفين الدنيا عامله ازاي؟ الحمد لله، اللهم صب علينا الخير صبا صبا. شايفين؟ الحمد لله الحمد لله. جنى شيلي يا جنى المواسير دي وهاتيلي يلا هاتيلي بسرعه يا جنى الجردل والشرشوبه، يلا نشف الارض دي. الحمد لله، اللهم صب علينا الخير صبا صبا يا جماعه. الحمد لله. شايفين البيوت بقى؟ المشكله زمان السطح عندي كمان فوق غرق. البيت اللي قدامكم اللي هو عليه البتاع الخضر اللي ده بيت خالي، شقه خالي. شايفين؟ هيغرق. هو فاكر ان هو حط مشمع، هيغرق. الشقه بتاعته بتبقى بحر يعني. شايفين؟ هو حاطط مشمع اللي هو المشمع الاخضر اللي هناك ده اهو، وحاطط عليه ترابه من فوق. هيرجع تاني الميه يعني تسقط عليه، بتبهدله. الشتاء اللي فات الاجهزه الكهربائيه بتاعته اتحرقت وباظت بسبب الشتويه ده، وناس كتير. شايفين الدنيا هنا؟ شايفين في ناس برضو حاطين حاجات كده اهو. البيوت كلها ده البلكونه التانيه زمانها غرقت الشقه. شيلي يا جنى بالله عليك المواسير دي، هات المواسير دي دخلها جوه يا ولا، خش هتغرق نفسك. هي البلكونه دي برضو ما بتغرقش الدنيا قوي زي البلكونه اللي جوه. البلكونه اللي التانيه، تعالوا نخش كده البلكونه التانيه نشوف ايه اللي فيها. تعال. وبتاع الانابيب واقف تحت اهو يا عيني برضو. الدنيا بايظه الحمد لله. هما في ناس فعلا، انا كنت بقول هو الشتاء ما جاش السنه دي ليه؟ الناس قالوا لي من بدايه 1 هتلاقي الشتاء هيجي. الحمد لله. تعالوا كده نخش نشوف البلكونه الثانيه. الجنة امسكي يا جنى كده، اطلع انت، خلي الشمسيه فوق دماغ جنى عشان ميه. يلا تعالوا ما نسلك البلاعه. خليكي فوق. شوفي الدنيا غيرك. استنوا بقى ما نسلك البلاعه. بصوا بقى، من اول شتوايه من السنه اللي فاتت دي، اول شتوايه، بس شتوايه عسل يعني، شتوايه حلوه بصراحه. عايزين تيجوا؟ طبعا انا بسلك
بالبلاعه علشان الميه تنزل. شايفين الدنيا الاضاءه الميه عماله تعمل ايه؟ سامعين؟ كل مريض يا رب يرحمك يا كريم يا اخوي، يرحمك يا حبيبي يا كريم، ربنا يرحمك ويسامحك وينور قبرك يا حبيبي انت وكل اموات المسلمين جميعا، يرحمكم ربنا ويشفي كل مريض يا رب، يشفي كل مريض. الحمد لله يا جماعه، الحمد لله، الشتاء ده خير، الحمد لله. بصوا بقى ماشي. فانا دلوقتي ايه الميه بقى اللي في الارض ديت انا مش هجيب من تحت يا جماعه، علشان انا رافعه الجلابيه بصراحه. ايه اللي بيحصل ده؟ سامعين السمع؟ وروك كده عشان شكل الشوارع عامله ازاي والبيوت اهو زي ما انتم شايفين كده. عشه الحمام مش عارفه ايه اللي حصل لها. استنى انا جاي لك اهو. ارجعي يا جماعه لورا كده، ارجعي لورا. طبعا الدنيا متبهدله، الدنيا متبهدله. اخرجوا بره، شيلي يا ريان الصفايه دي، خرجها بره. ولا لك هات الصفايه دي، خدها طلعها فوق. هات كده. بصوا هو الشتاء بدأ وقف اهو، بس الدنيا متغرقه. الشتاء وقف بس الدنيا ايه متغرقه. الحمد لله. بس كويس ان انا لحقت برضو الهدوم بتاعت الهدوم كنت نشراها الحمد لله، لان كل شتاء بيحصل معايا الموقف ده. بصوا بقى شايفين حاطط كده هنا من الارض. بصوا انا دلوقتي ايه استغلتها بقى فرصه هي، مع ان العشه ببقى عاملاها بس انا بحط لهم العشه على طول بنضفها بتاعت الحمام، بس انا بحط لهم ساعات اسمنت ابيض، جبس ابيض اسمه اسمنت ابيض، وساعات بجيب تبن وارميهم في الارض، لان ساعات ما بعرفش اجيب القش اللي هو بتاع الحمام، فانا ايه بجيب لهم بقى. بس هو شوفوا الدنيا باظت ازاي. هاتي كده يا جماعه من الارض. شايفين كده؟ اخرجي بره، ارجعي لورا يا جوجي، ارجعي لورا. مش مشكله برضه اهو. كل ده بقى هيتنضف عشان الناس ما تفتكرش ان دي مش وسخه يا جماعه. انا ما بعرفش اجيب التبن، انا ما بعرفش اجيب اللي هو القش بتاع الرز، فبضطر اروح اشتري اللي هو التبن بايه، التبن بحط لهم بقى منه في الارض وبحط لهم منه في العشه، وزي ما انتم شايفين اهو. هاتي كده يا جنى من الارض كده اوريهم اهو. شايفين اهو. اخرجي بقى كده، اخرجي بره وبعد كده مشيتي دي. بصوا اهو، حط البتاعه دي بره، ودي الميه بتاعتهم اللي انا كنت حاطاها لهم. انا لسه ما حطيتلهمش اكل والله، فانا لسه ايه هحط لهم. يا الحمد لله اهو. كل ده بقى هلمه في شكاره ونرميه. انا كونت هاتي كده ولا بقى، هاتي كده يا جوجي. بصوا اهو كده يعتبر انا عملت اهوت. بس المشكله بقى عندي مش عارفه انا كنت هنا حاطه مشمع اهو وحاطه كراتين، مش عارفه ايه اللي حصل. ممكن تلاقيهم طارت كل حاجه طارت. الجو اصلا امبارح من امبارح والجو وحش. اللمبه دي بقى بصوا ما عدتش بشغلها، انا مشغلها حاطه هنا لمبه بس بصراحه ما عدتش بشغل اللمبه، لان ايه ما اضمنش ممكن الدنيا تشتي بالليل واحنا نايمين الدنيا تتكهرب ولا حاجه، فانا ما بشغلش لمض ولا اي حاجه خالص اهو. يلا نلم بقى الزباله وارجع لكم تاني. دول ايه عندي ميه انا عماله بمسح اهو، الدنيا غرقانه. انتوا ما عندكوش كنت الصبحيه الدنيا عماله تنزل ميه مغرقه الدنيا. الصبحيه لما كانت الدنيا عماله تشتي الميه بقت تنزل على بعضها. بتقولي ايه؟ المسمع برضو عم من عندك انت من فوق، من عندك من فوق السطح هنا لا كده خلاص ليش. احمد ربنا بقى. كنت بقى بكلم مرات خالي، كنا قاعده قدامي هنا اهو، فالسطح بتاعها كان غرقان ميه.
فبتسالني بقى مني انا اعلى منهم، فبتسالني على الايه الشقه بتاعتهم جنب مني كانت فيها ميه، والسطح بتاعهم فيه ميه، البيت اللي جنبهم فيه ميه. فخلاص كده الحمد لله بقى جبرنا الحمد لله. ننزل بقى ايه نشوف هنعمل اكل ايه النهارده، واشوف وشكم على خير يا رب. لو عجبكم الفيديو بقى ما تنسوش تحطوا اللايك. شفت العرسه على السطح التاني في عرسه شايفاها؟ كبري يا جنى الصوره كده، كبري الصوره. فين اهي ايه بصوا على فكره مريم العرسه شايفين؟ تيجي هي يا جماعه شايفين شايفين؟ العرسه؟ جميلة. العرسه كانت بتخرج في الشتاء، كانت بتشرب ميه، كانت عطشانه وبتشرب ميه. مستخبية تحت. طبعا هي كانت على السطح اللي قصادنا. يلا يا حبايب قلبي، لو عجبكم الفيديو بقى ما تنسوش تحطوا اللايك والاشتراك، واشوف وشكم على خير، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. مع السلامة.